السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم جبلي الكروشي المتنوعة بما فيها الأعمال اليدوية والطبخ. واليوم نهار جديد و vlog جديد، وكنتمنى في جميع الأحوال يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة وسنة سعيدة على الجميع. نبداو على بركة الله. اليوم غادي نبارطاجي معكم الجزء الثاني من الدرس ديال الأكمام. الا عندك اختي مشكلة في الاكمام، وهاد السيدة كنفصلهم ليها على شكل trois quarts ناقصين، هي ما بغاتهمش ناقصين، وانا قلت ليها بانني عندي لك الحل. شفت داكشي اللي خاصها ناقصها هكا، وانا زدتو ليها في هاد الزواقه ديال ال crochet، donc لقينا الحل. واليوم غادي نبارطاجي معكم كيفاش تكبروا هاد الزواقه وتلصقوها في الكم. دابا صبح عندنا الكم مزيان، ها دابا ما بقاش trois quarts، ولا دابا كم عادي الشكل ديالو. ملي صايبتو انا صايبت هاد الجهة كملتها غير باش نبارطاجيها معكم وتشوفوا الشكل ديالها كيفاش جات. donc لقينا الحل الاكمام، مبقاش عندنا مشكل في الاكمام. اي اخت عندها شي مشكل في الكم دير ليه وما بغاتش تلبسو ناقص على اليد ديالها من هنايا، دير له هاد الطريقة. بارطاجي هاد الفيديو ودير له هاد الطريقة، تخدم معايا. انا راه خادمه معكم، غادي نخدم معكم الفيديوهات كلهم خطوة بخطوة حتى تكملوا الاكمام ديالكم. وعلى بركة الله كنا وقفنا هنايا في الجزء الاول. هادي راه هي هذه اللي كتجي الوسط هنايا، كنبداو نخدموا عليها على اليمين وعلى اليسار. دابا غادي نبداو الجزء الثاني. كنحتاجوا الحرير ديال الطرز الرباطي، انا برمته على 4 ديال الشعرات، كروشي نمره 11، ابره باش كنفينيو، والمقص. انتبهوا مزيان، غادي نثبتوا العمل ديالنا هو الاول. ها هو انا كنت هنايا ساليت لان كنسالي ليا الخيط، نتوما لما سالاش الخيط غادي تكملوا على الخدمة ديالكم. غادي نوريكم البلايص اللي غادي نتقطعوا فيهم الخيط وتبداو تاني من جديد. bon غادي نثبت العمل ديالي دابا، وغادي نمشي فوق كل عمود غادي ندير غرزة حشو. عندي هنايا 4 ديال الأعمدة، غادي ندير 4 ديال غرز حشو. غادي نجي هنايا في الوسط وسط دوك 3 سلسلة وغادي ندير غرزة حشو. غادي نهز فوق الأعمدة، راه كاينين واحد العلامات صغيورين ها هما اللي كندير فيهم الكروشي. ها نتوما واحد الفراغات صغيورين كيكونوا فوق الأعمدة. انا دابا في العمود الاخر، ها هي هانتوما انا مشيت بغرز حشو. دابا هنا غادي ندير 3 ديال السلاسل، الاولى والثالثة شفتوها. وغادي نجي هنا اخر عمود هو هذا وهذا، وغادي ندير فيه غرزه حشو، 3 ديال السلاسل. هانتوما شفتوها. هنا في هاد السلاسل ما تزيروش يدكم، خدموا عادي باش ما تجيكمش الزواقه مزيره. غرزه حشو، 1 2 3، غرزه حشو، 1 2 3. دائما كنجي في العمود الاخير وكندير غرزه حشو، 1 2 3. انتبهوا مزيان. هانتوما اخر عمود هو هذا، وكندير فيه غرزة حشو 1 2 1 2 3، وكنجي لاخر عمود وكندير غرزة حشو، وكتعطينا هذا الشكل هذا. تابعوا مزيان، انا غادي نكمل حتى الاخر، نبغي ندور وغادي نتلاقى معكم. انا وصلت معكم دابا للاخر، هانتوما كملت انا 3 ديال السلاسل. دابا غنوصل هنا، تابعوا مزيان، وغادي ندير في اخر عمود غادي ندير غرزة حشو، وغادي نجي هنا غادي ندير غرزة حشو، غادي نجي هنا لنقطة البداية فين بديت وغادي ندير غرزة حشو، غرزة حشو، غادي نجي لهاد العمود الاخر وغادي ندير غرزة حشو، غادي نمشي لاخر عمود وغادي ندير غرزة حشو. بغرز حشو باش وصلت باش نبدا تاني 3 سلسلة في الجزء الثاني. هنا غادي ندير، عقلو مزيان، هنا فاش غنبغي ندور غندير 4 ديال السلاسل، 2 3 4. علاش؟ لان هنا عندنا المسافة طويلة، باش نوصل هنايا وغادي ندير غرزة حشو باش ما تجينيش مزيره مشنقه بحال هكا، باش تبقى في بلاصتها. هنا غندير تاني 3 سلسلة، تابعوا مزيان، غنمشي لاخر عمود، عفوا اول عمود، حيت دابا حنا بالعكس رجعنا للجهة الاخرى. 3 سلسلة، في الاول كنا كنخدموا في الاخر، دابا غنوليو نخدموا في الاول. صافي دابا غادي نكمل انا بحال هكا، كتجي على هذا الشكل هذا. غادي نكمل ونتلاقى معكم. انا وصلت دابا هنا للاخر كما العادة. الا كانت عندنا المسافة غادا تبقى طويلة كنزيدو سلسلة كيف ما درنا في الدورة الاولى، درنا 4، درنا 4 وكملنا ب3 ب3 3، درنا 4 غير في الدورة باش ما تجيناش مزيره. اما هنا الوسط كنمشيو ب3 السلاسل، وهنا غادي ندير غرزه حشو الاخيرة هي هذه، وغادي نرتفع ب3 سلسلة، انتبهوا مزيان، وغادي نقلب العمل وغنجي هنايا وغادي ندير 4 ديال الاعمدة، العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث. في الاول درت هنا 3 ديال الاعمدة زائد 3 ديال السلاسل باش ارتفعت ديال الارتفاع، وغادي نرتفع هنا ب4 السلاسل، انتبهوا مزيان. غادي نجي هنا اللور ديال العمود هنا في الوراء وغادي ندير غرزة picot. بعد ما درت غرزة picot غادي ندير 4 ديال الأعمدة، 2 3 4. وغادي نجي هنا لهاد الفراغ هذا، هاد الفراغ، وغادي ندير فيه غرزة حشو. فراغ غادي نخدمو فيه 4 الأعمدة، غرزة picot 4 الأعمدة، وهنا غادي ندير تاني 4 ديال الأعمدة. فراغ غنديرو فيه الأعمدة وفراغ غنديرو فيه غرزة حشو. العمود الثاني، العمود الثالث، والعمود الرابع، وغادي نرتفع ب4 ديال السلاسل، وغادي نجي هنا وراء هاد العمود هذا. وغادي ندير غرزة picot، وغادي نرتفع وغادي ندير ثاني 4 ديال الاعمدة كما درت في الاول كما غندير في الثاني، باش كيبقى ليا داك ال picot في الوسط ديالهم. العمود الثالث والعمود الرابع، وغادي نجي هنا لهذا الفراغ هذا وغادي ندير فيه غرزة حشو، وكتجي على هذا الشكل هذا. حنا دابا كنخدمو هنايا هنا في هذا الصف هذا، وسط هذا السنسول، وسط هذا. دابا حنا كنخدمو هنا، غادي نخدمو هنا ونخدمو هنا. العمود الثاني، العمود الثالث، والعمود الرابع. 4 سلسلة. غادي نجي هنا للوراء وغادي ندير غرزة بيكو، وغادي ندير عاوتاني 4 ديال الأعمدة أخرين. أنا غادي نخدم شوية ونتلاقى معاكم. تابعوا مزيان. أنا خدمت هنايا، هانتوما أنا غنزيد معكم وحدة. كنجيو هنا كنديروا العمود الأول، كنديروا العمود الثاني، كنديروا العمود الثالث، والعمود الرابع. تابعوا مزيان. وكنديروا 4 سلسلة. انا غنصايبها معكم غير بشوية. وكنجيو هنا للخلف ورا هاد العمود الرابع وكنديروا غرزة بيكو، وكنديروا في نفس الفراغ العمود الاول، الثاني، والعمود الثالث، ثم العمود الرابع. انتبهوا مزيان. عمود فراغ كنديروا فيه أعمدة، فراغ كنديروا فيه غرزة حشو، وكنتقلوا للفراغ الموالي وكنديروا 4 ديال الأعمدة. غادي نحبس معكم هنايا. الى عجبكم الفيديو ديالي بارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء، واللي ما مشاركش في القناة يشارك ويدير abonner ويدير تفعيل الجرس، فضلا وليس امرا وانما للتشجيع فقط. وكنشكر جميع المتتبعين ديالي بما فيهم القدام والجداد. نشكركم على ال partage وعلى المشاركة وعلى التعاليق الزوينين. وإلا عجبكم هاد الزواقه عجباتكم كتبوا لي في التعاليق، وما تنسوناش ب les likes.